سلام البنات، لاباس بخير، اموركم مزيان. الفيديو ديال اليوم فيديو توضيحي باش نشارك معكم واحد ال partie من الخدمة ديالنا. بالنسبة للمصادر ولا الدول اللي كنستوردوا منها البضاعة ديالنا، عندنا بزاف ديال الدول اللي كنتعاملوا معاهم تجاريا. كاينه تركيا، كاينه l'Espagne، فرنسا، طاليان، وكاينه كذلك الشينوا، وكاينه كذلك البلاد ديالنا العزيزه. بالنسبة للملابس الاطفال حبيباتي، كاين البضاعات اللي كان الموديلات اللي كن partager يو معكم، بحال هذا الموديل اللي كيجي رائع، كيجي 3 pièces. ها نتوما شوفوا لي la qualité ديالو، شوفوا لي الجودة كيفاش دايرة البنات. هذا صنع محلي، الجودة ديالو بالنسبة للثمن ديالو بالنسبة ليا احسن بكثير من بزاف الموديلات اللي كنستوردو من تركيا. كاينه عاوتاني هذه البنات، هاد la robe اللي كتجي هكا والثمن ديالها 249 درهم. هذه made in Italy، هذه جبناها من طاليان. كاينه عاوتاني هذه كذلك من l'Italie، هذه البنات هي جبناها من طاليان، سلعه نقيقيه وزوينه. كاين عاوتاني هذا الموديل ديال الوليدات الصغار وبزاف ديال الموديلات، هادو عاوتاني من تركيا حبيباتي، هذا من تركيا، دخلناه من تركيا. كاين عاوتاني هذا الموديل حتى هو من تركيا، هذا من تركيا. شي كتوضيح للبنات اللي كيهمهم المصدر ولا اللي كتبغي تعرف المصدر ديال الموديل. اما حنا كنحاولوا ندخلوا الجودة الممتازه، ما كنركزوش ديما على المصدر. l'essentiel اننا نبيعوا واحد المنتج اللي زوين من ناحية ديال ال finition، من ناحية ديال الثوب، من ناحية ديال ال design ديالو، زائد الثمن ديالو يكون مناسب. الا لقينا هاد المعايير في المغرب ديالنا، علاش غنبدلوها؟ كاين عاوتاني هاد la marque حتى هي راه معروفة في تركيا، صفة راه معروفة في تركيا، كتبيع حتى هي موديلات زوينين والثمن مناسب. كاين عاوتاني هذا حتى هو ديال تركيا حبيباتي، موديل زويون. كاين بزاف ديال les modèles. شوفوا ليا هادو عاوتاني ديال البنات شوية الكبار، هذا حتى هو ديال تركيا، ديال الوليدات pardon، ديال تركيا. كاين مثلا هذا الموديل ديال البلاد ديالنا الحبيبه، شوفوا ليا الموديل هذا، la qualité ديالو vraiment زويونه. هذا بالنسبة لي علاش انا غنمشي نجيبو من تركيا وغادي نبيعو ب 250 درهم وانا ممكن نلقاه هنا في المغرب ب 150 درهم مثلا؟ علاش حبيباتي؟ انا كنقول لكم ديما اي استفسار، اللي بغات تسول، اللي كتهمها المكان ولا الاصل ديال المنتج، مرحبا تسول عليه. حنايا l'essentiel اننا كنبيعوا لكم كما قلت لكم شي حاجة اللي جامعين فيها هاد المعايير كامله، تكون الجودة ويكون الثمن مناسب ويكون design زويون، على بركة. كاين هذا الموديل اللي كيجي حتى هو 3 pièces. هاد la marque حتى هي راه معروفة في تركيا، بامكانكم انكم تسولوا وتقلبوا. هادشي كنقولوا للناس اللي كيهمهم المصدر، اللي كتهم المصدر، ما كتهماش لا الجودة لا ال design لا حتى حاجه. يعني خصها ضروري هي تشوف المصدر ديال المنتج، رغم انني كنقول لكم ديما شوفوا الجودة الممتازه، ال design الزويون، لان راه كاينه شي حوايج اللي نقدروا نلقاوهم هنا في المغرب. بلا ما نكذبوا، كاين حويجات هنا نقيقين زويونين، وكاين les articles اللي كندخلوهم من تركيا ما زوينينش. انا راه خدامه في السلعة ديال تركيا 9 سنين هادي، كنت متخصصة غير في السلعة ديال تركيا. الحاجة اللي اكتشفت انه ماشي ديما انه الحاجة اللي شفناها دخلناها من خارج المغرب راه كتكون زويونه، والحاجة اللي هنايا راه كتكون خايبه. يعني هذه سطحية في التفكير بالنسبة ليا. ايوا هذا اللي كاين، ومرحبا بالتساؤلات ديالكم ومرحبا كذلك بالطلبيات ديالكم.